السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ احوالكم بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد اختي ونهار جديد كما العاده، والفيديو اللي تحت طلب بزاف ديال البنات، بالاخص البنات في انستغرام: شاركي معنا كريمة شنو جبتي من المغرب، شاركي معنا. في الحقيقة البنات، راه منين جيت مع انا ما كنتش ناوية نرجع اليوتيوب ومخلي داكشي تما، كنقول واش غنشاركو واش ما نشاركوش واش. وراه دابا شحال، شهر وشي حاجة باش جيت من المغرب وباقي داكشي. المهم اختي، اليوم قررت باش غنشارك معاكم. علاش البنات غادي نشاركو معاكم؟ ماشي شي حاجة اخرى، حيت جبت معايا بزاف ديال الحويجات اللي بزاف الناس كيبغيو يجيبوهم. اما كتلقاي اختي راجلها كيقول لها لا، ما غاديش تجيبي هذا الشيء حيت ما عندنا كي نديرو ليه ولا هادي، اما كتلقايها هي متخوفه وكتقول كيفاش غندير وهادي وهادي وهادي. وبزاف ديال الحويجات اللي غادي نشارك معكم في هذا الفيديو اللي غادي تستافدوا منهم، وبزاف الحويجات اللي انا درتهم وما بغيكمش ديروهم، وبزاف التزريفات اختي تزرفت وما بغيكش اختي تزرفيهم. هادشي كامل اختي غتلقايه في هذا الفيديو ان شاء الله. المهم اختي، بلا ما نطول عليك نخليك في الفيديو. المهم البنات، اول حاجة غادي نبدا لكم بها اختي هي هادشي ديال النحاس اللي حنا العيالات كيعجبنا هادشي، بالاخص الناس اللي في الغربة ما كيلقاوش هادشي هنايا، ولا لقاوه كيلقاوه باثمنه غاليه. اول حاجة غادي نبدا لكم بها هي هاد المكب هذا. كما كتعرفوا البنات اللي متبعيني قدام، انا كنمشي نتقدى هادشي من فاس. غير البنات حاولوا لا مشيتوا لفاس، حاولوا البنات تدوا شي واحد اللي كيعرف وكيعرف يتشطر اختي، حيت بيني وبينكم الا عرفوكم برانيين كيضوبلوا عليكم الاثمنه. المهم البنات، خديت هاد المكب هذا كما كتشوفوا ثقيل وزوين، وانا خديت هاد الموديل هذا اللي نحط فيه كسكسو، نحط فيه اللحم بالبرقوق، نحط فيه اي حاجه. جا طالع وفيه هاد الذهبي وهاد النقري كما كتشوفوا غزال. خديتوها البنات ب 7000 ريال. البنات، الاثمنه ان شاء الله اللي قدرت نقول لكم الاثمنه ديالها غنقولها لكم، ولا اللي بقيت عاقلة عليها بالتشطار بطبيعة الحال. البنات، هذا خديته ب 7000، قال لي في الاول ما نعرف 9000 ريال ولا ما نعرف. خديته البنات ب 7000 ريال اللي هي 350 درهم. وهادو البنات كما كتشوفوا زوينين في الحقيقه، ها هما ممكن نحطوا فيهم اختي الشليض، ممكن نحطوا فيهم السفوف، الشباكيه، البريوات، حليوات، اللي كان. المهم اختي فنين وتقيقلين وفيهم هاد الرجيلات هادو. خديتهم البنات ب 2000 ريال، يعني 100 درهم. باش خلاهم ليا، حيت خديت من عنده بزاف ديال الحوايج كما غنوريكم. قال لي في الاول 2600، فبقيت اختي كما قلت لكم تشطروا معاه، فاللي كتعرف تشطر خاصها تشطر مزيان. وهادشي اللي كاين. هادو خديتهم كما قلت لكم 100 درهم الوحده. وهنا البنات، ملي كنقولوا هاد المكب الغزال ما شاء الله، فخصنا اختي هاد الطويفرات معاه ولا الطيفور، خصنا هاد الطويفرات الصغار اللي غادي يجيو زوينين في الحطه مع هاد المكب، سوا عراضه، سوا اختي تعرضي على راسك مرة مره، سوا تحطيها في اعياد، سوا اي حاجه. شنو غندير فيهم البنات هادو؟ راه غندير فيهم الزيتون، غادي ندير فيهم زبيده، عسيله، الكمون، الملحه، مخيخ مشرمل، شي حاجة اللي بغيت نرافقها مثلا مع شي ماكله كنت دايرها في هذا، ولا بلا اختي ما نكون دايرة هذا حاطه شي حطه اخرى. يعني غيجيو زوينين البنات. والثمن ديالهم واش نقول لك 15 درهم ولا 13 درهم باش خلاهم ليا السيد. ما عرفت، قال لي في الاول 20 درهم ولا ما نعرف. المهم هذا هو الثمن اختي باش خديتها، ما نفوتش فيها 13 درهم ولا 15 درهم. هادشي اللي كاين. كاينين البنات وحدين بهاد ال qualité هذا بحالو، ولكن اختي راه بشي 2000 ريال، 100 درهم واقيلا الواحد، فبزاف غتاخدي 6 ولا 8 غيتجيك القضية غاليه. اللهم اختي خديت هادو زوينين ورخاصين وكل شيء. ونبقاو ديما البنات في البلدي. كما كتشوفوا خديت هادو اللي هما كيديروهم اختي على الطاجين، تحت من الطاجين، ولكن اختي انا ما غنديرهمش اختي تحت الطاجين. هادو غندير فيهم بزاف ديال الحوايج، حليوات، كرواسه، مملحات، شي حاجة اللي غنبغي هاد الزواقه المغربية تبان كما كتعرفوا. وهادو البنات اللي كيداروا تحت الكيسان كما كتشوفوا، زواقه غزاله ما شاء الله. كما كنعرفوا الجليج المغربي لا يعلى عليه. كما كتشوفوا غزالين. هادو البنات خديتهم من اكادير. هادو البنات خديت 6 ب 80 درهم بالتشطار بطبيعة الحال. وهادو البنات خديتهم ب 50 درهم الوحدة من اكادير البنات. وهنا البنات خديت هاد اللعيبة اللي شفتوها عندي في العيد ديال العيد مولد النبوي ولا ذكرى مولد النبوي. ها هي، مبغات كاع تشد. ها هي فنه البنات. شوفوا لي ال design، شوفوا لي الخدمة كيفاش دايرة البنات. راه فيهم ملي كتمشي فيهم اشكال وانواع، وفيهم الصحيح وفيهم المغشوش وفيهم. المهم الا بغيتو تشرو هاد الشيء اختي، خصكم تشريو عند شي واحد اللي ثقه، حيت شحال من بنت كنشوفها كتشري هاد الشيء ديال الفضة ولا ديال النحاس، ولكن ملي كتجيبو كيكحال ليها. اذا السيد اللي خدات من عنده ماشي ثقه. كما كتشوفوا البنات، هادي انا درتها صينيه. ممكن البنات انا ماشي شريتها على اساس صينيه، شريتها على بزاف ديال الحوايج. ندير اختي صينيه، نحط فيها شلاضه، نحط فيها الدجاج، نحط فيها شحال من حاجه. كما كتشوفوا غزاله وفيها ال design ديالها زوين. وها نتوما فن البنات، زوينة بزاف. شوفوا الخدمة ديالها كيفاش جايه، يعني ما ملصقه ما والو، جاية حديده وحده. هذه البنات خديتها ب 11000 ريال باش خلاها ليا 11000 ريال. كاينه واحد الزواقه اخرى ما خديتهاش، رخص منها، ما فيهاش هاد الشراطي هنايا. هاد الشراطي كاينه غير simple، وهذيك simple كتبقى تجرح. هادشي اللي قال لي السيد. المهم بنات، غيجيكم شوية فيديو طويل، ولكن كنحاول نشرح لكم. هذه البنات هي الاولى. وهنا البنات كما كتشوفوا خديت هاد مولاتك الصينيه. اختي هي كتهضر على راسها، هاد الصينية غزاله البنات، فنه. المهم البنات، هاد الصينية راه في الفيديو قالت لي بنتي ما كتبانش مزيان كما كاينه في الحقيقه. غزاله البنات، فنه فنه فنه، واخا طالع شوية الثمن ديالها، mais اختي تستاهل. منين البنات مشيت نشري انا هاد الصينيه، عطاني وحده رخص منها، فيها يعني من هنايا ما جاياش حديده وحده، فهمتوني؟ ما جاياش حديده وحده، جاية اختي مسوديه، جايين هاد اللعيبات مسودين على التحتاني، يعني اي وقت تقدر تهرس. فانا خديت هادي كما كتشوفوا حديده وحده البنات، وكما كتشوفوا الماركة ديالها زوينة وحتى ال design ديالها زوين. وهادو هما اللي خارجين دابا، لا في كازا لا في اي بلاصه. خديتها اختي ب 23 الف ريال. غاليه، عارفاها غالية وعارفه راسي تزادوا عليا بزاف هادي، ولكن لا البنات، حتى في كازا لقيت غلا منها بزاف. يعني انا راه خديت هذه كبيرة ماشي صغيره، وفي كازا وقيله لقيت صغر منها، وقيله دايرة بشي 900 درهم ولا 1000 درهم. المهم هادشي اللي كاين البنات، ها هما. علاش البنات كنقول لكم الاثمنه؟ حيت بزاف البنات كيقولوا لي علاش ما كتقوليش لينا الاثمنه، وانا ما كنبغيش اختي نقول الاثمنه تفاديا الهضرة ولا شي حاجه. المهم البنات، خديت فيها هاد ال design هذا كما كتشوفوا ديال المغرب، وغنوريكم البريردات اللي خديت معاها. وهنا البنات كما كتشوفوا، باش تكمل اختي الصينية خصها بريردات وخصها كويسات. هنا البنات كما كتشوفوا خديت هاد الكويسات هادو اللي في الحقيقة حسيت براسي تزرفت فيهم. ها نتوما كما كتشوفوا هاد ال design هذا ديال الكريستال، خديتهم البنات ب 6000 ريال. هي زرفاتني السيده. انا البنات ملي كنمشي للمغرب وانا كنتزرف وانا كيزيدوا عليا، mais ماشي مشكل. وهنا اختي خديت هاد البريردات هادو كما كتشوفوا اللي زوينين في الحقيقه، وفيهم هاد الحطه هادي فنين. خديت الكبير وخديت المتوسط كما كتشوفوا، هذا ديال المسوس وهذا ديال السكر. بالنسبة اختي اللي غتقول لك انا ما كيجي عندي حد باش نشري ليه هادشي، اختي شري هادشي لراسك والوليدات، كل عيد والايام الزوينة والايام الكبيرة وتبغي تفرحي بها مع وليداتك. ندير ليا اختي الصينيه، ماشي ضروري حتى يجي عندي شي واحد. وكما كتشوفوا ها انت اختي في الحقيقة زوينين البنات، حتى تقولوا لي نتوما كيفاش جاوكم. ها نتوما صينية كبيرة كتهز 12 كاس كما شفتوا وجوج ديال البرارد. وهنا البنات كما كتشوفوا هادو هما الكويسات اللي خديت. البنات هادو ديال رايه المغرب بطبيعة الحال كما كتشوفوا غزالين. هادو كنت خديتهم شحال هادي قبل ما نمشي في الصيف. كنت خديتهم اختي، والله ما بقيت عاقلة البنات، واش 6 ب 100 درهم، 12 وقيله ب 4000 ريال، 12 ب 4000 ريال هادو. وخديت اختي هادو ديال التاج اختي كما كتشوفي، ها انتي فنين البنات، زوينين، كانوا عجبوني، كنت شفتهم داك الوقت في الانستغرام وخديتهم من عند السيده. وهادو البنات اللي وريتكم، علاش خديت البنات هادو؟ خديتهم على حساب عندي بزاف كيسان في الذهبي وما عنديش في النقري يجيوني مع السينيه، وخليتهم حتى النهار الاخر عاد شريتهم. داكشي علاش شريت غير اللي قدامي وصافي، وهادشي اللي كاين. وندوز اختي لحاجة اخرى. وهنا البنات خديت هاد l'ensemble ديال الطبيصلات كما كتشوفوا هنا. واخا عندنا البنات عندنا شوية غاليين، وكما كتشوفوا الزواقه ديالهم. وخديت هاد اللون ال gris والبيض والذهبي اللي جاو غزالين في الحقيقه. ما ديوش البنات على الغبرة حيت باقا ما استعملتهمش. وهنا كما كتشوفوا كيجيو على هاد الشكل هذا، كيجي الكبير وكيجي المتوسط وكيجي الصغيور كما كتشوفوا. خديتهم البنات، انا خديت غير 12، ما خديتش، خديت غير 6 من الحاجه، ما خديتش 24. خديتهم البنات ب 500 درهم كاملين كاملين، كل حاجة كل طبسيل منه اختي 6 ديال الحبات. الا بغيتي 12 غضوب لي 1000 درهم. وهنا البنات كما كتشوفوا خديت هاد اللعيبة هادي اللي في الحقيقة البنات تجبتها وقلت علاش جيت متقله بهادشي كاين. انا البنات ما كيعجبنيش نجيب هادشي ديال تركيا ولا شي حاجة اخرى، كيعجبني نجيب داكشي المغربي كما ديما كنقولها لكم، اللي ما كنلقاهش هنا، وكاع لا لقيتو كنلقاه غالي. فهادو اختي لقيتهم رخاص وشريتهم. المهم كما كتشوفي كيجيو هادو، هاد الطبيصيل الكبير ومع هاد ال bonbonnières الصغيورين كما كتشوفوا، ممكن ندير فيهم بزاف الزيت الزيتون، هادو مملحات، مكسرات، اللي عجبك اختي. كيجي معاهم هاد الطبيصيل. خديتهم اختي هذا، وخديت هادي ديال الكيك اللي ممكن ديري فيها الكيك. ممكن مثلا بغيتي اختي تحطي مثلا شي حطه بحال هكا في الطبسيل وديري فيها هادي السفه، ولا بغيتي تحطي ال dessert تحطي flan الفوق. المهم واخا راه عام ديال البنات هادشي وجبتو ما عرفتش علاش. ممكن اختي تحطيها بحال هكا بحال هكا وتحطي داكشي الفوق وتحطي شي حاجة عاوتاني لتحت. هادشي اللي كاين. وخديت معاهم اختي هاد الطبيصلات هادو البنات اللي ممكن غادي نزيدهم زليف، كيكونوا زليف هنايا clair وكيكون فيهم دوك الذهبي من الفوق. غادي نشريه ان شاء الله، وها هو غيكون عندي ensemble اخر كما كتشوفوا زوينين هادو البنات. خديت هادو 6 وهذا وهادو 6 وهادشي كامل. المهم بشي 6000 اختي وشي حاجة، ما غالينش من بيم البنات. كما كتعرفوا بيم كيحطوا البنات هميزات، بالاخص بنات المغرب، بقاو مرة مرة تمشيو تشوفوا فيهم، كيكون هادشي زوين عندهم. المهم البنات جينا لنهاية الفيديو ديال الجزء الاول من هاد المشتريات. باقي الجزء الثاني البنات، حيت الا جيت نصور كل شيء غيجي الفيديو طويل وغيجي ممل وما غاديش نكملوه، وتا انا اختي غيجيني متعب في التصوير. ما نعاود لكمش هنا الدنيا كيفاش دايرة بالمواعن وداك الشيء. ان شاء الله تسناو الجزء الثاني اللي فيه شي حويجات جبتهم البنات اللي غادي تقولوا كيفاش تدارت تجابت هذا الشيء. ان شاء الله الجزء الثاني كله حماس وكله غيكون زوين وغيعجبكم وكله استفاده ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين البنات، تسناو الجزء الثاني اللي غادي نحطو لكم نهار الاثنين البنات ان شاء الله. الا قدرني الله غنبقى نحط لكم جوج فيديوهات، واحد نهار الاثنين وواحد نهار الخميس مع 12 بالتوقيت ديال امريكا، 4 ديال توقيت المغرب ان شاء الله. هادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. الفيديو الجاي تسناو كونوا في الموعد. الى عجبكم البنات الفيديو، عجبتكم قناة، فما تنساوناش ديما اختي من دعوه الخير و like واشتراك وال partage. البنات بارطاجيو مع الناس اللي كتعجب اللي كتعرفوا الا كانت كتعجبكم قناه. يلا اختي الى فيديو قادم، بسلام عليكم.